الخير عليكم كيفين؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير ولقاكم اليوم في احسن الاحوال يا رب. اليوم كما شفتوا غنصايبوا العسل باش نصايبوه البريوه والشباكيه. هاد العسل كيجي زوين وكيجي المذاق ديالو رائع وسهل، يعني ما كياخذش منا شي حاجه كثيره. غادي نحتاجو فيه طيب بالزربه ما كنحتاجوش نتسناو عليه يذوب ولا نديروه ليله كامله ولا هذا، هادشي كامل ما كاينش. تنديروه تمتم كنطيبوه تمتم صافي. عندي هنا ها هو قالب ديال السكر هرستو، وعندي هنايا حامضه كبيره. اللي عنده حامض صغير غادي يدير نص كاس ديال الحامض، وعادي يدير حامضه صغيره. هذه حامضه كبيره فيها الماء بزاف كما كتشوفوا، راها كبيره كتخرج الماء بزاف. وعندي هنايا شويه ديال زعفران شعره غادي نحتاجوه، وعندي هنا غليكوز حتى هو غادي نحتاجو واحد المعلقه. عندي يطرو ديال الماء. من غادي من الا كنت غادي ندير نص كاس ديال الحامض غادي نقص نص كاس ديال الماء، وداك الماء نديرو حامض ضروري. الا كنت غادي ندير نص كاس ديال الحامض غادي نقص نص كاس ديال الماء، وداك الماء نديرو حامض. انا هنا ناقصه هاد شتيو نص كاس ودايره هذه كبيره. انا غادي نعصرها قدامكم وتشوفوا شحال كتخرج ديال الماء، فيها الماء بزاف. صافي شنو غادي ندير؟ هنا غادي نجيب سميتها كوكوط ديالي، غنطيبو في كوكوط جميله برما كاسرونه فاش ما بغيت. المهم خاصها تكون ثقيله، شي حاجه تكون ثقيله. هنا غادي ندير السكر هذا 2 كيلو فيلترو ديال الماء، هذا هو القياس 2 كيلو فيلترو. شوفوا غادي ندير عليه الماء. هانتوما هاد الحامضه راه تتخرج الماء بزاف كما قلت. هذا سبق لي وعصرته شتي فيها الماء تبارك الله، فيها الماء بزاف. هذه راه كدير كاس صغير شتي ما نحتاجش نعصر، ولكن انا بغيت نبين لكم ان راه فيها الماء، ما غاديش يجي حامض. يقول لك كيجي حامض بزاف، الا دفقت الحامض كيجي حامض، ما غاديش يجي حامض. بالعكس هذا الحامض هو اللي كيبروتيجيه وكيخليه يتعسل ويبقى مزيان. وهنا غنشف يديا، غادي نجيب سميتو غندير شعيرات ديال الزعفران شويه باش كيعطيه اللون. ما غادي ندير فيه، ما نديرش فيه قوت هذا كاين اللي كيدير فيه قله وكيدير فيه هذا كيقوي فيه العطريه، ولكن كيبدل له المذاق ديالو. يعني ما كيبقاش فيه المذاق، فهمتي؟ ما كيبقاش فيه مذاق عادي، تما تنبقاو نعرفوا اش من مذاق فيه. هنا صافي غادي نخلط هاد سميتو. وغادي نديه فوق البوطه، غنديه فوق البوطه وغنحركو شي شويه بما داب هاد سميتو، بما داب السكر ديالي. من كنخليه فوق البوطه كنحركو حتى كيذوب السكر. ديك الساعه عاد تنحسب ليه ساعه الا ربع، حتى كيذوب السكر عاد تنبدا نحسب له ساعه الا ربع كيكون واجد. كما شفتوا كنشعل عليه في الاول، كنشعل عليه البوطه مجهده وكنخلي شويه حتى كيذوب معايا السكر. هاد العسل كيطيب بالزربه، يعني ما كيتسناش انك تخليه يبات وعاد تسنى عليه يذوب وعاد ترجع. لا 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 لا، من هنا صافي نوبه وحده كيطيب كتجمعي. بالنسبه للانسان اللي ما عنده وقت وهذا تيجي هكا حسن، وكيجي نفس الشكل نفس هذا نفس القوام كيجي عنده. يعني ما كتخليه يذوب وكتخليه يبات ولا ما كيزيدو حتى شي حاجه. هو كتوفر عليك شويه، ولكن اللي مزوب بحالي وما عنده وقت يخليه هنايا يقابلوا واحد 5 دقائق غادي يذوب. ديك الساعه عاد غادي نحسبوا ليه الوقت ديالو. صافي غادي نخليه هنايا شويه نحركو. كنساعدو هاد التحريكه ونقدر ما نديرهاش، ولكن كنحركو هكايا عاد كنساعدو باش يذوب.
كما شفتي ها هي بدات تغلي. دابا عاد غادي نحسب ليها 45 دقيقه. 45 دقيقه غادي نطفي عليها. يعني هاد سميتو هاد شتي يقولوا لي بس ما غادي كما شفتوا ها هي غلات. دابا غادي نغطي عليها وعاد غادي نحسب لها من دابا. عاد غادي نبدا نحسب لها 45 دقيقه. ما غاديش نسد عليها الكوكوط ولا شي حاجه. نحط عليها الغطاء صافي وغادي نجلس حتى دوز 45 دقيقه. عاد غادي نجي نطلع عليها. ما غادي نحركها حتى شي حاجه. نخليها هنا وصافي. هنا ها هو بقى لي دابا واحد 5 دقائق. جبت هاد المعلقه كبيره ديال الكليكوز غادي نديرو عليه هنايا. كما كتشوفوا اللون ديالو راه ولا احمر. هانتوما راه كل ما كتحركوا كل ما كطلع الكشكوشه. صافي دابا ها شتي اللون ديالو كيبلا. صافي غادي نخليه يزيد يكمل 5 دقائق ديالو وغادي نطفي عليه ونخليه حتى الغد ليه. ضروري هذه ضروري منها حتى الغد ليه ولا يومين. المهم حتى الغد ليه خاصو دوز عليه 24 ساعه عاد نقدر نخدمو. هذا هو العسل ديالنا كما شفتي من بعد ما خليته حتى الغد ليه كيولي ثقيل. لان اصلا الا بغينا نخدمو في المعسلات راه خصو يكون ثقيل ماشي خفيف. لان راه خفيف ما كيلصقش لنا على بريوه ولا شباكيه. ما كيلصقش كما شفتي. وهاد زعما هذاك القالب ديال السكر كيعطي كميه لا باس بها. بالنسبه لي هي بريوه ولا هذا كيجي هاد القياس غادي يصيب له كيلو ديال اللوز ولا كيلو ديال الكاوكاو ولا هذا. هاد القياس كيصيب كيلو. شفتوا هذه تتولي معسله. انا كيعجبني ناكلها ولكن دابا شفت مابقيتش كناكلها. تجيني حلوه. صافي هذا هو العسل ديالنا.